بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في درس جديد، القدرة الكهربائية لا بويسونس إلكتريك، موجه إلى تلاميذ السنة الثالثة من التعليم الثانوي الإعدادي. Tout d'abord, on va traiter la notion de puissance électrique, مفهوم القدرة الكهربائية. Donc, la puissance électrique est une grandeur physique qui se note avec la lettre P. إذا أول ملاحظة، القدرة مقدار فيزيائي كنرمزو ليه بالحرف P. Et exprime la performance d'un appareil électrique en éclairage ou le chauffage. يعني مدى قدرة الجهاز على التفوق في الإضاءة مثلا وفي التسخين. مثلا عندي واحد الجهاز كيسخن أكثر من جهاز آخر، كنقولوا بأن القدرة ديال الجهاز الأول أكبر من القدرة الثانية، يعني يتفوق عليه، يعني قدرته أكبر. عندي واحد المصباح تيضوي أكثر، مثلا عندي جوج المصابيح، واحد مكتوبة فيه 100 واط دبليو، غنشوفوا هاد دبليو هي الواط، وهذا مكتوب فيه 50 واط. كنلاحظ بأن المصباح هذا الأول أكثر إضاءة من هذا كيضوي شوية وهذا كيضوي بزاف، راجعون إلى هاد القيمة 100 واط كبر من 50 واط. دونك هاد الجهاز، هاد المصباح بلي بيرفورمانس كو دوزيام لامب. Donc, dans le système international des énergies, la puissance électrique s'exprime en watts. يعني الوحدة العالمية اللي كنستعملو هي الواط، الرمز ديالها son symbole est W. كاينين وحدات أخرى، كاين المضاعفات والأجزاء ديال الواط اللي خصنا نعرفوهم. Nous utilisons également les unités de puissance suivantes. Par exemple, les multiples de watts، المضاعفات. كيلووات KW c'est 10 puissance 3 واط، 10 أس 3 واط. ميجاوات 10 exposant 6 واط. اي جيجاوات 10 أس 9 واط. اذا هادو المضاعفات. كاين الاجزاء اصغر من الواط، كاين ميلي واط 10 اكسبوزون موان 3 واط ناقص 3 واط، يعني 1 ميلي واط كتساوي 10 أس ناقص 3 واط. ردوا البال، 1 ميجا واط كنديرو ام ماجيسكول، 1 ميلي واط كنديرو ام مينيسكول. فوالا الفقرة الثانية، ملخص مركز للفقرة الثانية. شنو خصنا نعرف؟ puissance électrique consommée par un appareil électrique، القدرة الكهربائية المستهلكة من طرف جهاز كهربائي. puissance électrique consommée par un appareil dont le courant continu. le courant continu هو مثلا التيار الكهربائي ديال البطارية، مثلا كيتسمى التيار المستمر. La puissance électrique consommée par un appareil électrique en courant continu, est égale au produit de la tension appliquée entre ces bornes et de l'intensité de courant qui la traverse. Et nous les exprimons par la relation suivante. يعني القدرة الكهربائية المستهلكة من طرف جهاز إذا كان عندنا في تيار مستمر، P تساوي U مضروب في E. P égale à I fois E. P c'est la puissance exprimée en watts. هاد U c'est la tension électrique، التوتر الكهربائي، راه شفنا في الدرس السابق s'exprime en volts et l'intensité de courant s'exprime en ampères. Voilà, on va faire un petit واحد triangle نجمعوا فيه هاد العلاقات. راه دابا لقينا P U I، نعاودو ندير لهم واحد التذكير فقط. P c'est la puissance électrique، القدرة الكهربائية، la puissance électrique. خصنا نعرفوا السمية، هذا كيتسمى لو سامبول la puissance électrique. اوكي. اي لانتونسيتي دو كورون، شدة التيار المار في مثلا الموصل او في الذرة، لانتونسيتي دو كورون. وهذا يو سي طونسيون الكتريك، طونسيون الكتريك، طونسيون الكتريك يعني طونسيون الكتريك، توتر الكهربائي، طونسيون الكتريك. نشوفوا دابا الوحدات العالمية المستعملة. لا بويسونس سيكسبريم اون وات، l'intensité de courant s'exprime en ampères et la tension électrique s'exprime en volts. وشفنا في الدرس السابق بأن هذه العلاقة P تساوي F E، P تساوي F E. شفنا بأن ممكن هذا كنعتبروه قسمة وهذا ضرب. إذا طلب مني P، si on demande de calculer la puissance P, alors la puissance P c'est la tension U fois l'intensité de courant I. Si on demande de calculer la tension U, c'est P divisé par U. يعني إلا طلب مني حساب توتر P U كندير P على E. Si on demande de calculer l'intensité de courant I، إلا طلب مني حساب I كندير P على U، P على U. ملاحظة ثانية، دائما كنخدموا بهذه الوحدات العالمية. إلا تعطات هذه بالميلي أمبير خصنا نحولها لأمبير. اوكي. إلا تعطات هذه بالفولت ميلي فولت يلفو كونفيرتير اون فولت، لا ميم شوز. إلا تعطات هذه بالكيلووات قبل ما نحسب نحولها للواط باش يكونوا الوحدات متجانسة. Voilà الفقرة الأخيرة من الدرس. La puissance électrique consommée dans l'appareil de chauffage dans le courant alternatif، يعني شوفاج هو واحد الجهاز ديال التسخين، واحد الجهاز اللي كيحول ليا طاقة كهربائية
الى طاقه حراريه، يعني كيحول ليا الى طاقه حراريه. تسخين يسخن، كيسخن هذا الجهاز. لا بويسونس الكتريك كونسومي بار ان كوندكتور اوميك فير à repasser de résistance R dans le courant électrique alternatif et P égale à UE fois IE. كتبقى العلاقة صالحة أيضا في جهاز التسخين. غنشوفوا دابا واحد البيتيت رومارك، راه لقينا دابا P égale à UE fois UE، وهاد أجهزة التسخين كتميز بواحد المقاومة R، وشنا حسب قانون أوم سابقا هاد U هي R fois E. Ok, je peux remplacer U par R fois E, c'est-à-dire R fois I fois E. اوكي، اذا لاحظنا اي فوا اس سي ار اي او كاري، سيتادير اير اي او كاري. اذا هذه هي العلاقه باش كنحسبوا لا بويسونس دون ان اباراي دو شوفاج، العلاقه باش كنحسبوا القدره في اجهزه التسخين. Voilà la relation P égale à R fois I au carré. La relation P égale à U fois E reste valable dans le courant alternatif sinusoïdal de long courant pour les appareils de chauffage, c'est-à-dire la lampe, fer à repasser, four électrique, etc. Voilà un petit résumé dans le dernier chapitre. Voilà un petit exercice d'application. Une lampe فيها هاد المميزات هادو 220 فولت et 100 واط. دونك هي كنشوف هاد فولت راه كيفكرني في ماذا؟ طونسيون الكتريك U. هاد واط فاش كتفكرني لا بويسونس الكتريك P. اوكي، يعني الوحدات كنعرف منهم المقادير الفيزيائيه. كالكولي لانتونسيتي دو كورون، لانتونسيتي دو كورون سيتادير مطلوب مني هي اي كي سيركول دون لا لامب. اذا غادي نشوف نحسب شده التيار المار في المصباح. اذا فقط غادي نديرو التذكير ديال هاد البيتيت غولاسيون اللي شفنا سابقا، هاد المثلث هذا اللي خصنا نرجعوه بهاد الطريقه. عندنا لا بويسونس بي، عندنا U, عندنا I. Maintenant on demande de calculer I, c'est-à-dire I égale à P sur U. Voilà, on a نكتبوا العلاقه هي الاولى عاد نطبقوا. On a quoi? On a P égale à quoi? Égale à راه بغينا ب I pardon, l'intensité de courant I égale à P sur E. Je remplace. On a P égale à 100 watts. P هي 100 واط على 220 فولت. فقط نقسم 100 على 220. Voilà, on trouve quoi? نجد إلا قسمنا غنلقاو I égale à quoi? 0,45 ampères. Ok. Deuxième question. Un four de résistance R égale à 1 kW. L'intensité de courant qui traverse le four est égale à 88,8 milliampères. ردوا البال هذه بالكيلووات وهذه بالميلي امبير. Calculer la puissance du four. نرجعوا لهذيك المثلث اللي قلنا سابقا. Maintenant je calcule P égale à U fois E. On sait quoi? نعلم أن on sait que P égale à U fois E. Je remplace U par sa valeur. U ما عندناش، اوكي، ولو فوغ راه جهاز تسخين. إذا U هي R fois E. هاد U هي R fois E حسب قانون أوم fois E. للتذكير فقط، لا الوضوم U كيكون هنا R fois هنا E. إذا U هي R fois E. U R fois E. عوضت U R fois E كتعطيني R E au carré. Maintenant j'ai fait l'application numérique. نديرو التطبيق العددي. راه عطاونا R égale à 1 كيلووات، ولكن خصنا نحولوها من الكيلووات للواط. هي 10 من 1 كيلو اوم باردون، 1 كيلو اوم هي 10 أس 3 اوم. اوكي، مضروب في اي أس 2. راه عطاونا هادي 88.8 ملي امبير، خصنا نحولوها للامبير. هي 88.8 في 10 أس ناقص 3. حولناها دابا للامبير، وما نساوش الكل أس 2 لان اي في اي هي اي أس 2. ماتنون جو كالكول غادي تعطينا اون فالور اللي هي 10 أس 3 مضروب 8.8 أس 2. 10 أس ناقص 3 فشي هي 10 أس ناقص 6. غادي تعطينا نحسبوا هذه العملية بطبيعة الحال على الحاسبة. غادي تعطينا لا فالور سويفونت. Donc on trouve P égale à quoi? Égale à 7,88 watts. N'oubliez pas l'unité. Voilà إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة. شارك الفيديو مع أصدقائك. دعمك الفيديو. شكرا لكم على المشاهدة وبالتوفيق إن شاء الله تعالى.